ها شنو هاي اثنين المن؟ من قال لك تجيب لامك انت؟ خطيه وصلتني قبل لا. شو اسوي لهم وصتك؟ ما له علاقة بامك، كل ما تطلع امك امك. ما يخالف، خطيه. لا، ماكو خطيه امك. ابوي مو وصلتني قبل لا. شو اسوي لها وصل عندها ولد يروح يجيبوا لها، مو دائما انت ماكو فشل. لا لا، بس ايش فيك؟ كل ما اجي ام ام، شنو ابتليت بيها؟ شو اللي يصير يعني؟ ما لا ترجع. جاي عيد، خطيه. ما ترجع. ابنها ويشتري. شو اسوي؟ ابنها ابتلى فيها، ابنها عندها 200 ولد، ما يروح يجيب لها فلوسها جوا راسها. على عيني وعلى راسي، امها ما عندي، مو مثل امها حاطتها جوا راسها. لا، ما تصل هذا. وين صوتك من ما ناس؟ انا كنت عيب عليك. بحكي لها شو جاك؟ كل ما اطلع امه امه امه، ايش طلعت انا؟ اريد اطلع وحدي انا وياه فد يوم. بس شنو يصير يعني فلسين؟ عيني اسوء. تسوي لك فلسين بدون. للمضيعة ولدها ولدها يا هو اسوء ما اسوء، ما له علاقه، عيني ارجع. هاي عين تشتريها لامك ولا تشتري لها شيء وديها لها. مو هو بكيفه. شوف. يلا امشي روح شو جاك؟ رجعها. ايش فيك؟ امشي روح رجعها. جيب طنيا طنيا. لا، مو على كل انا امه امه، كافي كافي. سوينا مشكلة انا. طنيا سوي انت رجال تخاف من مرتك. يا ابني راحتك صعبة يا حلو الطول. سوينا مشكلة. لا عوف، ارجع. تعال تعال. ارجع. انا دائما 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 امه، شنو امه ما عندها؟ تعال تعال، ليش لا ترجع؟ ما لها داعي هيك. ليش ترجع؟ اي اصير ام، ليش ما اصير؟ والله ما اشتري لك عود شخاطك والله العظيم. هاي انت تقول، شو العلاقة؟ اشتري لك فلسين انت امه، تالي صرتي انت مرة. هاي. تخليني تخليني واصك. بعصري. مشينا رحنا على رجلك. بس هو مطيها عين زايد. هاي شنو امها؟ شنو فيها؟ هي عندها اولاد وشناين، مو بس انا نبتلي بيها. انت تبهدلين قدام الناس؟ ابهذلك ما ابهذلك، يلا رجعها. تعال خليكم شاهدين، انت طالب وما اريد ولا اشوف خشك بعد. نحكي وياك يما، ليش ما تحكي؟